وأريد أعترف لجميع المشاهدين والله يا أهلي أني لما سمعتكم تغنون النشيد الوطني الإماراتي دمعت عيني نزلت. الله يحفظكم ويحفظ البلاد اللي أنتم فيها اللي أنتم مخلصين مثل أهلها إلها، وإن شاء الله نعدي هذه المرحلة بكم سالمين غانمين موفقين من رب المولى إن شاء الله. حفظكم ربي ومشكورين يا أخوان، شكرا على المجهود.